السلام عليكم الرياس، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، صحتكم لاباس ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، مغامرة جديده، تحدي جديد ان شاء الله. اليوم غنبعدو شوية على صياد ديال ال surfcasting في الرملة وغندخلوا للحجر ان شاء الله، واللهم يسر. كنبغي نشكركم كاملين، كاع الناس اللي كيديروا j'aime، partage، كومونتيرات زوينين. كنشكركم من القلب ديالي. وان شاء الله اليوم غنحاول نديروا الصيد الحر ان شاء الله. اليوم ما نجيب معايا لا طعمه لا حتى شي حاجه، جايب القصبة وال moulinet وال plomb والصنانر والترقيعه فقط. ان شاء الله غنحاولوا نجبدوا الطعمه من المصيد ونصيدوا بها، ونشوفوا الطعمه اللي كاينه، نقلبوا عليها ونجبدوها ونطعموا ونشحطوا ونتوكلوا على الله. جاب الله شي حصيله تبارك الله، ما جابش الله احنايا مريسين ومبدلين الجو. الاخوان، ان شاء الله غنبداو في المونتاج ديال القصبة ديالنا ان شاء الله. نصوبوا القصبة ان شاء الله، عاد نمشيو نقلبوا على الطعمه باش نصيدوا. بالنسبة للقصبه الاخوان، 3 pièces، 4 متر ونص. دابا الاخوان غنركبوا الماكينة ديالنا. هذا ديال البحر كيف كتشوفوا، البحر مزيان، تحرك شوية ما بقاش طايح. نتمناو خير ان شاء الله. دابا دوزنا السبيب في القصبة ديالنا. voilà، اخوان دابا غنلاقيو ان شاء الله السبيب ديال 30 مع 40 بالطريقة هذه. السبيب صافي تجينا بهاد الطريقة هادي. المهم هنا الاخوان نديرو ال plombement ديالنا. Généralement كنديرو stop ديالنا. جا على الطريقة هذه كنديروها هنا باش ما يتضغطش لينا السبيب ديالنا ويمشي ويتقطع لينا. هذه كتحمي ال plomo مع ال émérillon مع خوريدوري. Voilà، تجي على هذا الشكل هذا. دابا عندنا السنار ديال 13. شدو السبيب هكذا، نحطو الاخر فوق منو، صافي نديرو الدورة ديالنا واحد 6 دورات من 7 على حساب اللي كنساليو. كنجرو هاد الخويط هذا كنجرو. كتجي على هاد الشكل. دابا انا كنزيرو. القاعة ديالنا غنديرو فيها واحد تقريبا واحد 30 سنتيم. هو المونتاج ديالنا الخوت، montage police ان شاء الله. دابا خوتي غنمشي نقلب على الطعمه، غنحاول نقلب على الطاطا والحروش. كيف قلت لكم اليوم غنديروا الصياده ديال الصياده حره، ما جبتش معايا لا طعمه لا حتى شي حاجة من المصيد. غنقلب على الطعمه من المصيد، غنطعمها وغنتوكل على الله، غنشحطها والله يجيب التيسير. هذه هي حاله ديال البحر اخوتي، ماريا صغيرة، يعني بغينا نجمعوا شوية د البطاطا معمر على الحفار اللي غندخلوا لهم. البطاطا كاينه هنا القدام، والصديق عماد راه هو راه كيقلب، ما عرفتش واش لقى شي حاجة ولا لا. وعليك مولانا، شوفوا لقينا شي طعيمه اللي كان شي اليوم الصيد الحر، اليوم اللي كان غنصيدو به ونطلقوه ونتوكلوا على الله ونشوفوا شنو غنصيدو. المهم اخوان، اول حصيله ديال الطعم ان شاء الله هي البطاطا. ها هي البطيطه. ها هي الاخوان، المهم الاخوان كيف شفتوا ضربت هاد البطاطات هادو. نسيت الغانجو في اخر لحظة. تحية الرئيس طلال وشادي، كنشوفكم في هاد اللحظة هادي ملي سمعتوني قلت نسيت. المهم ضروري ما كتنسى شي حاجة الاخوان، واخا توجدت حتى هي ضروري تنسى شي حاجة. وهادشي اللي كاين، الغانجو نسيتو، دابا كنضربها بالمقص. والبطاطا صعيب الا ما كانش عندك غانجو، صعيب انك تجبدها. كتبغي شي غانجو باش كتشدها وكتجرها عندك، وهادشي اللي كاين الخوت. اخوان دابا غنمشي عند الرئيس عماد ونشوف واش ضرب شي حصيله ولا لا. الرئيس عماد، كاين شي حصيله؟ غنشوف اخويا. ديال بطاطا الرياس اصداد، تبارك الله عليك السي عماد. واخا البحر قاصح الخوت، ماريا صغيرة وما كاينش فين، الرئيس عماد راه جاب طايمه مزيانه، الله يسخر. المهم الاخوان الحصيلة دبرنا عليها، غنقيوها بهذا الشكل هذا ونشحطوها ونخليوها ونمشيو نقلبو عاوتاني، ما نحبسوش، نقلبو على شي طعيمه. المهم نديرو السبب والكمال على الله. اخوان دابا غنديرو لها شوية في الماجيك باش ما تطيحش لينا في التشكيطه ان شاء الله، نجمعوها شوية. ديال هاد الشكل الاخوان. المهم ديما كنخليو الحلق ديال الصناره ديما باين، والله يجيبها سمينه ونتوكلوا على الله. اخوان المهم بغيت نشارك معكم واحد الظاهرة ولينا كنشوفوها في البحوره ديالنا بزاف، وما عرفتش الصراحة واش الناس كيفكروا بعقلهم زعما ولا، والله ما فهمت والله. المهم انا غنشارك معكم وانتم حكموا. ها انتم شوفوا دابا الحجر على البحر، شوفوا شحال بعيد عليه الجبل، الجبل اللي هنا في الفيديو ولا لا. شوف شحال كتبان لكم هادشي لا. شوفوا والله دابا الرياس اللي كيجيو سوا هوات سوا محترف كيبغي يبدل الجو، كيجي كيلقى بحال هكذا شبكة قدامه وقريبه قريبه même pas واحد 150 متر، يعني بحال هكا. ما فهمتش والله، ما فهمت بالله ولا اله الا الله. الاخوان الرياس اول حصيله مع الرئيس عماد، تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله صحة الرئيس عماد، صحتك. المهم الاخوان، كيف قلت لكم قبيلة، بعد الشبكة شفتوها قطعت لي كلشي، مشى لي كلشي. الصراحة انا ما شفتهاش باش شحطت، ما كنت رديت ليها البال كاع ما شحطت تما. عاودت دابا راه عاودت المونتاج ديالي، عاودت طعمت، والله يهدي ما خلق. البحر تبارك الله هو راه عندنا راه كبير، فهمتي، يعني ما والاش. وهاد الناس اللي كيديروا الشباك بحال هكذا، كنصيحه ليهم، دخل اخويا لداخل، حتى واحد ما حبسك اخويا، فين ما بغيتي، ولكن خلي الناس خويا منين يجيو يصيدوا. كاين اللي كيبغي يجي فواج، كاين اللي كيبغي يحيد stress الخدمه، كاين بزاف ديال الحوايج. كيجي كيبغي يقصر واحد شويه، واحد السوايع ما قالوا لا يجي يمشي بحال هكا، كيجي كيبقى انت تسرح الشبكة على بعد 100 متر ولا 150 متر. لذلك الاخوان اصحاب الشباك وهذه، الله يهديكم، الله يهديكم، ماشي غنقولوا وراه ماشي اول مره. ان شاء الله هنايا غتسالي الخرجه ديالنا ديال الصياده. ما جابش الله، جينا شوية معطلين، ما جمعناش الطعمه، واكل شوية على البطاطا، كاين شوية الصغير، كاين القرفوح، وهادشي اللي كاين الاخوان. المهم دازت خريجة زوينه، جبنا فيها الجو، شفنا البحر كي داير. دابا ان شاء الله نمشيو مع الرئيس عماد. هذاك القرفوح اللي ضرب ماشي قرفوح، هو راه زويون، واحد 400 غرام، ولكن غنطلقوه. سير الرئيس عماد سير. طلقوها تماك نيت، السفيف تماك راه يمشي. يا عايش. المهم الاخوان، هنا غيسالي الفيديو ديالنا ان شاء الله، الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوناش الاخوان بواحد j'aime وشي commentaire زوين، باش هكذا ان شاء الله نوجد لكم فيديوهات اخرين مع معلومات اخرين، مع فوائد اخرين، وكل ما يتعلق بالصياده، سواء في الحجر او في الرملة ان شاء الله. ولهذا غنقول لكم شكرا على المشاهده، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يعاونكم.